صباح الخير البنات، كيفكم؟ لاباس عليكم؟ اليوم عاوتاني سي لو جور ديال لا ال دو جو، غنديو لي هز لي الجو اللي غيحتاج. ايوا جيسبيغ عاوتاني ما يبكيش. داك النهار دار الحاله عيطوا ليا ضيا. فازي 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 دغيا ديتو قوات لي بوطون باش نحلو اللبان. عطو ماما. فوالا حنا خرجنا، طاح الثلج والبارح لحد الان الدنيا باقا ثلجه. شوف علي ماما. نو باغ لا tu passes par là. عاد داير بحال شي فريخ غيطير. شوفوا الارض كلشي باقي متلج. مازال هنا مع كيدوزو الطوموبيلات دابا بشويه شي بلايص ما كيدوزوش فيهم الدنيا متلجه. كيعجبني في الصراحه، مي كيعجبني يكون كثير تفطير وشي تغرق، ملي كيكون غير شويه كيزلق. واحد الشميشه حاره مي طونكو هي شارقه مزيان حاره، البرد قاصح ونديري مخشيين في فريغو بحال كاع ما كاينه ديك الشمس. اللهم ما تكونش كيكون الجو دافي. هاي دابا غادا الباركينغ ناخذ الطوموبيل باش نمشيو. كنت كيدخلوا معايا 1:30. دابا نشوف شحال الساعه. دابا 1:05 قل نو 1 قل القسم. فوالا. هاي ماما بلاتي نحل. وي هاد الصاك ديما مودر ليا السويرت. هادي بقينا نقلبو هنا صايي شي حد حل. ميرسي. هوب allez viens. C'est pas vous qui voulez. Ah c'est quelqu'un d'autre, d'accord. Viens. قلت لي شكرا كيسحب لي هو اللي حل الباب. تعال هو لا انا واحد اخر. هاي وي ماما. فرحان. هاي ندخل عندهم يعقد غوابش. علي طلع زيد. علي لي فيه حتى نطلع ونكمل معاكم. صافا نايل نايل t'es content? معاه بركنا دابا ها هو تبصم. قالوا لي تبقاي معاه شويه على ما تعود عاوتاني. ابخي غنمشي نشوفو واش غيبكي ولا لا. الا بكى غيعيطوا ليا، ما بكاش مزيان. ايوا حنا غنشوفو. سي بون عاوتاني خليتو وخرجت. غنوقف في نفس البلاصه كيما ديك المره اون فاس المارشي. كيما قلت لكم خليتو خرجت اون اتوندون واش غيبكي ولا ما غيبكيش. قالت لي نجرب واحد ديك المره تساطح مع واحد الواحد طاح. الوغ واش غير حيت توعات بدا يبكي عليك ولا هو كومسا غيبقى يبكي عليك ديما. ايوا هذيك الال دو جو كاينه غير تما ورا الشارع. انا غندير ان بتي تور. المارشي راه هو ورايا. كنت باغا ندير فيه شي تور مي جمعو بون. غندير اصلا كاين البرد بزاف، واحد البرد كيما قلت لكم، واخا الشمس قاصح. غندير غير ان بتي تور هنايا في الزنقه. منها ندير لا مارش، منها نسخن ان ميم طون. ايوا يا ربي يا ربي يا ربي ما يبكيش جيسبر. والله بغيتو يولف. عرفتي الدراري كنشوفهم معاه كيحطوهم والديهم كيقول لهم حتى هما بحالو يعني يلا جاو جداد فايتينو نقولوها بشي حصه كيقولوا ليهم بالسلامه كيبكيو ميم با 2 سكوند. ابخي كتهزو هاديك كيسكت. الا ولدي انا سي امبوسيبل يسكت لشي حد. ديجا العائله ما كيسكتش ليهم، عاد البراني
اي سي دور تولفوا الدري. جيت البنكه دغيا ناخد شي فلوس. سي دور تولفوا الدراري يبقاو ديما بوحدهم. خص ديما تخلطوهم مع الناس، تخليوهم عند الناس باش عمركم توحلوا معاهم. انا ولدي ولفتو ديما بوحدو بوحدو بوحدو، الوغ مسكين كيتعذب دابا. اي بون خليكم معايا تنسالي. اي فوالا كوم داب عيطوا ليا قالوا لي لعب شويه، سي فغي لعب شي 10 دقائق اخي قالوا لي رجعي. محيح عرفتي كنسمع غواتو محيح. ما عرفتش امتى انا ولدي غيولف فرونشمون. ايوا دابا انا راجعه ليه غنجيبو. واحد الراس كيقول لي صافي ما نبقاش نحطو بمره. واحد الراس كيقول لي نو خليه 3 4 فوا صاي غيولف. ايوا صعيب الصراحه صعيب. بون انا وصلت غندخل نجيبو صافي. من بعد ما بكى جيت خديتو خرجنا. دابا جبتو البارك، واحد البارك زوين كبير مي ما عرفتش واش محلولات، كله غابات مي عامر فيه الناس كيديروا لا مارش سبور. انا غنشوف دابا غير واش حالين بلاصه لي جوير عما لابا. شحال زوين فرونشمون، نديرو بيكنيك اي حاجه هنايا زوين. اول مره انا غنجي ليه ما كنتش عارفه، شفتو غير سيغ انترنيت بالي قريب في البلاصه فين كنت. ايوا قلت نجيبو ما عرفتو مغالمون ماشي ما مرتاحاش مي بون تعصبت مني ولدي اشاك فوا كنحطو كيبقى يبكي ما عجبنيش الحال. ايوا سي با غاف غيولف كيما قالوا لي هما. قال لي ينافي بيغ كو هاد الولد ديالك كانوا كيبكي ويتو مي ابخي هما ولفوا. شوفوا بارك في دي جوي زوينين. خاص بانوا لي لابا ليها كاين شي ناس مع ولادهم مي بون يلعب شويه وندي حاجه. قلت لكم البرد قلت نبروفيتي مع حد هاد الشمس بارقه كتعطي لونفي. ولكن راه شحال كبير كاري طوموبيله بعيده سخفت على رجلي. فينالمون ماشي الناس مع ولادهم غير دي جون كيديروا سبور. اون فا ايسايي كاين شي لعاب ديال الدراري الصغار حتى الطوبوغون بان كبير ديال الكبار. انا نطلع نلعب فيه باش نقاد المورال. الثلج في الارض غيزلقوا. عطا نوريكم دوسمون. بون ما كاين حتى حد كاين غير بوحدو. نيتو كيعجبو يلعب بوحدو. مي مامون va pas jouer ici. Ici c'est pour les grands. On va jouer là-bas. Viens, Naïl. Non, pas ici. Regarde. Franchement, ديال الكبار في داكشي عالي. مي بون حتى يكبر نمشيو نلعبو لابا. بعدا كاين بالونسوار كيعجبو دايرين هادو دوك لي طابل كيلعبو فيهم بحال التنس. لي توبوغون لي الناس كيلعبو كيديروا سبور. بعدا عرفت ان لوكال حتى بغيت ندير سبور بغيت نجري نجي هنايا. فوالا نبرك واحد دوميير ابخي نمشيو للدار. اجي ماما اجي ندخل للدار نصور لكم واحد بقلاوه. فيما كنجيب ولدي ال دي جي كندوي لكم على بقلاوه حيت اون فيت هذيك اللي كنت قلت لكم ديك المره درت لراجلي او بالانسوار نلعبوها. علي فيا ماما درتها ليه داها للخدمه عجبو صحابو. ايوا قال لي واحد صاحبو بغا كوموند. ايوا قلت لي علاش لا نبروفيتيو ندخلو الفلوس نصايبها ليه ديالي. خصنا ندخل دابا نصايبها باش يديها معاه للخدمه في العشيه. Allez, regarde maman, on va faire
بلوس سيكوريزي دايرين فيه هاد لو تور واخا كاع ما نبقاش معاه يلعب غير بوحدو. عرفتو يديا تجمدو بالبرد. نسيت ما هزيتش لي غون. Ne crie pas maman, ça y est, arrête de crier. Je suis à côté de toi. Olé. Oui. Je suis là. 1 2 ولدي واحد الخواف ما قال لي الله منين جيتي خوف وضحك وبكى. اوه n'aie pas peur, n'aie pas peur. Ah. Vous savez? Allez. Voilà. Bravo maman. Allez. Vas-y. 1 2 3. Allez. Vas-y. Descends. Oui. ومن بعد ما دخلنا للدار دخلت نيشان الكوزينه باش نصايب لكم بقلاوه اللي قلت لكم غنشاركها معكم. الوغ فهاد بقلاوه حتى جيت نص زلافه ديال البيستاش مطحون وزلافه ما عامراش، زلافه كبيره هذيك راه غير كتبان لكم صغيره ما هي راه غارقه، ما عامراش ديال الزبده. استعملت جهد واحد 250 غرام حتى 200 حتى 250 غرام ديال الزبده دايبه مزيان ومحيده لها داك الماء ديالها، وورقه الفيلو، وتما محتاجه كاس ونص ديال الماء ديال العنبه على كاس ديال السنيده. الوغ كاس ونص ديال الماء مع كاس ديال السنيده عامر. وديما البنات ورقه الفيلو فاش تخرجوها من البلاستيكه ديالها لويوها في شي سربيته ولا شي فيطه باش تحافظ على ديك الرطوبه ديالها ما تكرمش، حيت هي لا خليتوها عريانه كتولي بحال شي ورقه حارقاها، كتولي كتفرتت بحال شي ورقه كارمه ساهله باش كتفرتت، غير كتشديها كتهرس لك في يدك. اما لو لويتوها كتبقى رطبه بحال ورقه بسطيله. صافي من بعد غنوجد معكم السيرو. درت كاس ديال السنيده مع كاس ونص ديال الماء، ونسيت ما قلتش لكم في المقادير نص حامضه. انا دابا غادي نديرها غير الماء ديال الحامض. انا كندير تقدروا تقطعوها مرصوات وتلوحوها، سينو انا كنفضل ندير غير العصير ديال الحامض. كندير نص حامضه كنزيدها على هذاك الخليط. صافي غنشعل عليها البوطه ما مهيله ما مجهده، بين وبين نورمال، وغادي نخليها جهد 30 حتى ل 40 دقيقه كتغلى حتى كيولي السيرو هذاك التكستور ديالو تولي بحال شكل السيرو الدواء اللي كنشربو، ما ثقيل ما جاري. صافي هنا خديت الورقه ديال الفيلو كنحط 2 ورقات وكندهن بالزبده، 2 ورقات وكندهن حتى كنكمل نص الكميه ديال الورقه. كندير البيستاج ديالي عاوتاني نفس الطريقه، 2 ورقات وكندهن، 2 ورقات وكندهن حتى كنسالي الورقه كامله. ابخي هادوك الجناب نتوما اللي استعملتوا طاوه كبر منها وجاوكم الجناب هما هادوك راه ما غتحتاجوش تقطعوا. انا جاتني الطاوه شويه صغيره، قطعت هادوك الجناب حيدتهم حيت ابخي غادي الا طابوا في الفران يوليو غير مفرتين كارمين، الوغ كنفضل نحيدهم. صافي ومن بعد كيما شفتوا انا كانت سالات لي الزبده شويه جاتني ناقصه، غادي يبان لكم في لا فيديو زدت جهد 3 المعالق ديال الزبده ولا 100 غرام، ذوبتها وسقيت بها البقلاوه من الفوق باش ما تجيش ناشفه، هي كتبغي طيب في الزبده باش ما تجيش ناشفه. وفوالا من بعد كناخذ هذيك القطعه ديال البيتزا، بديت كنقطعها انا على شكل مثلثات. تقدروا نتوما ديروا مكعب ولا ديروا معين، اي شكل طايح لكم على بالكم تقدروا ديروا. انا الصراحه كل مره كيفاش كندير لها. فوالا دهنتها بديك الزبده اللي زدت، شفتوا كيما كتشوفوا قطعتها. صافي وغنخويها عليها، هي الزبده هي اللي كتخليها تجي مقرمشه.
اما لا طابت ناشفه ما كتنفخش ليكم وكتجي بحال مدقصه ما مقرمشاش. وهنا دزت السيرو نوريه لكم داكشي اللي كيبان لكم بيض لتحت راه السنيده كتبقى شويه شاده لتحت، ملي كتحركوا بالمعلقه ولا العود صافي كتحرك. فوالا وهنا دزت ندهنها من بعد ما طابت ليا البقلاوه ديالي كنشعل عليها الفوق والتحت مده شي 25 دقيقه صافي كتكون موجوده. وكنزوقها بالبيستاش كتجي على هاد الشكل. بصراحه كتجي بنينه وسهله، 30 دقيقه توجد معاكم. اي فوالا البنات، نخليكم مع هاد لا فيديو ان شاء الله حتى الفيديو الجاي. وما تنساوش كيف ما ديما عجبتكم لا فيديو تخليو لي ان بتي كومونتير زوين وان جيم وتشتركوا في القناه. بيزو.